أقول لا الوطن بقلوبنا عزة ومهابة. أكيد لا الوطن بقلوبنا عزة ومهابة، فايقة كل المحاجر والكلام، من ولا التفرقة يقصر خطابها عبر كلها، من لوابيس اللجام ودجلتي يا دجلتي دوم اغتنابه، ومن رواس القاف تبشر بالمرام، من قلم شاعر حروفه تستهابه ترجف الأوزان لا رد السلام. الله الله يا عراق العز يا دار الصحابة، دامنا حيين طفلك ما يضام. إن شاء الله نرفع البغداد بيرقها ونصابه للحضارة حفاد ما ترضى الخزام. كفو في جبال الأرض وسهولة وهضابة، تخفق الراية بشعار الله تقام. الله الله ورددي الله أكبر يا سحابة، وامطري بديار عالين المقام، دامنا بصدورنا عزة ورحابة، أزم المردود ويعيد النظام، وبنت شفة في عدانا واهتنابه، ومن نوال بلادنا بسوء العدام، الله أعلى من كلامه واحتسابه، ينصف الصوبين في سيف حسام، الله أعلى من كلامه واحتسابه، ينصف الصوبين في سيف حسام، يشهد التاريخ والحرة وحجابه، اللي يتعزوينا نسين أم الغلام، ومقصدي ما بين ضميان وسرابه، والفعل دستور مبدأ والختام، يا عراق الفخر والعز اعتلابه، كم طويت النز من صفحة عجام، غمة وتزول ونجر الرباب، ومن تسمى بالهمام يظل همام. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ابو خلف موجود وجره رباب ان شاء الله، إن شاء الله. تبقى منتصره بغداد باذن الله. عون الله. احسنت، صح الله لسانك. صح بدنك.